بروح ابيك نكتة سريعة وحلوه. نكتة وسريعة وحلوه. ايه. انت من زمان ما سامع، اسمع علاك شو يقول. ايه. يقول لك واحد مركب عنده موكب مع عبد الله ابو نجم. ايه. عنده ولد جبار وسمير، صاح هلا بانصار الزهراء، هلا بالمعزين، هلا بالانصار. الحكي المغرب بويا جبار يا سمير تلقى الزوار ترى مزروب على باتهم. خطيه مكسور قلبه عليهم. قال له حيجي شلون انت تقول هيك؟ قال يا ابوي احنا هذا حكي. قال له يوم من هين الله وكيل كان بفروع خاتم بيع لبن بالولايه مال النجف، اجانا واحد لابس قاط الظهر بالصيف بيع لبن. قال له اقول لك حج هذا اللبن بارد؟ قال له يا ابوي ما اشوف زربان طوف بيع لسلك. قال له وزيدك بعد واحدة. قال له يوم من هين مشيت لمكة للحيش. يقول انا عند رب صعد علي جبل عرفات اختنقت. قال له يلا يا ابو جبار اصعد. قال له وين المط ما يصعد مو ابو جبار. ورا شوي يقول يا جد مشيت لمكة صار مهافف بالحجار على الشيطان. يقول ما هي قاعد انا هافف 35 طابقه وصلت، يقول 33 وجت لي صخرة ترن بعد باي بالنافوخ طلع دم درت وجهي لانه مصري اسود. قال والله يا حقي متعمد. قال ابوي حيه زرباي فيشخصون على باب الباب. بعد تريد بعد اخوياك وانا قوي. اقول لك مو من كل سنة يقرا عداك شفت. ايه. حطوه يمصمصونه من شبايفه حلو المومن. ايه. من كمل ليش ما سنة الاخرة؟ طلعت حطايه اكبر بحلق المومن بشوايفه. ايه. قال شل يا عليك لا شو لا قام يقرا. سلام الله عليه. من قرا كمل قال له يا حيوان. قال له يا بعد وجهي يا سيد اعطيني حبيبه من حليقك. قال له لا ابوي مو حبايه بشبايفك. قال له ابوي دمين من كلها زربه بحلقك اليوم. انا خادم الله يهديك ابو سيوفي. بعد قلبي.